وهاي أصدقائي كم شهر كم جاكم فيديو جديد يا شباب. هذا الفيديو حيكون بسيرفر من حال حيدر ليكم أحلاه يا شباب. عنده كل شي، حاطط قرويين ما شاء الله. عنده كل شي يا شباب. فحنعمل محل اليوم بالسيرفر تبعه. محل يا شباب والله شي أسطوري. ها السيرفر متعوب عليه، متعوب والله. تعالوا نشوف المحل تبعه. ليكو يا شباب عامل محل حاطط فيه، إذا نص الصناديق فاضية ايه هدول فيهم. ليكو يا شباب الأكل السمك يا زلمة. تعالوا نشوف المزارع يا شباب. تعالوا شوفوا المزارع. والمزرعة وين كانت؟ ليكها. لا هي مو هي تبع مزرعة الحيوانات عمي. انا تبع تعال شباب رح نشوف يمكن هذا بيته. تعال نشوفه. ايه هذا البيت حلو حلو معلم. انا البياع. انا البياع. انا ورانا. انا البياع. شو هذا؟ شو هذا؟ حمو تعال تنزل. حيدر ليش هيك انت عامل مساعدة المنطقة مشان ما حدا يفوت لها؟ اصلا ما فيها شي المنطقة. تعال نشوف الشباب الصندوق شو فيه. حلو. ما عم كسر بس كسرتكم شباب. انا جد شوف في عندك. عند حمو. الله اسبح. اطلع. ما بدي قولي البس ولا رجعت على المحل. نروح شوف. هلا شوف شي باني شباب. هلا وين بدنا نبني المحل بهاي المنطقة. هاي المنطقة يا شباب رح تكون محلنا. شو بدنا نبني المحل بشي حلو. شو الشي الحلو؟ ما بعرف. انا شو اسمه؟ انا البياع. انت بياع. ليكو يا شباب رح نبنيها بهذا الابيض. هلا محل شو يا شباب؟ انا ما بعرف محل ولا شو بتبني ما بعرف عن جد. شباب رح اسوي محل حيوانات. انا محل حيوانات شباب. شباب رح اعمل محل حيوانات. ها حيدار تعال اشتري من عندي حيوانات. انا حابني محل حيوانات شباب. طيب يا شباب رح ابني وارجع لكم. مثل ما شايفين شباب بنيت البيت. هلا عبيته يعني حيوانات مو بيت، هو لحلي يا شباب انه محل كلاب. هذا كان فيديو اليوم اصدقائي، بتمنى يكون عجبكم ويلا بيس.